وبركاته. معاكم علي. اليوم حنسجل في الحلقة 11 في ماينكرافت، والآن قدروا لكم أسئلة كافية. أول سؤال تدور هو مدة ليش هيك، وثانيا ليش دروعي ايرون، وثالثا ليش بيتي على عظم. يا جماعة حين أنا من شدة ذكائي حذفت العالم. نعم، حذفت العالم. حين حذفت العالم رجعت العالم لكنه قديم. لكن عندي الايرون مازال قبل ان اخسر الدايموند اللي كان عندي، ومدة جلتش معين، ولكن ما لدي قدرات وكلبي اصبح لا يعرف. المهم يا جماعة لكنها تعمل. خبر صوت اللعب. أولا أنا كنت مستعد لهذه اللحظة، كنت غبي جدا، لكن صممت مود هو مود السيف. نعم، مود السيف. لكن عندي أيرونة واحدة 6 دايما. تفكرت هنا قبل أن أموت، لكن كل شيء مشوش. يعني سأستعين بهذا السيف اسمه سورد بالأخضر. هذا صممت أنا. يا جماعة تعلمت كيف أصمم مودات. نعم، تعلمت أصمم مودات. يا باكس سيف. تعلمت أصمم مودات. ستش حلقة حين أصمم مود هاي، لكن هذا المود اللي صممته مود غبي جدا. فورنس يصنع منه كم عندي 17. عدنا نضع هذا الايرون اصبح 9. نضع ومن اين فورنس يا غبي. فورنس هكذا، لا هكذا، لا هكذا. شكله جميل، لكن دمجه 15. نعم، دمجه 15، والعيب الوحيد اللي فيه هو لا يطور. نعم، لا يطور. إذا قصب السكر لا، وبوابة نيذر. أو ماي جاد. كان يجب علي أنا. إمته كلش قوية. هاي نشغل الهاك هذا يا جماعة. نشغل الهاك. كل مواد اختفت. أين كل لكي أطير عرض. والله يا جماعة كنت سأريكم أدوات صنعتها خلف الكواليس، لكن واو، زومبي تحول إلى غرقين. تقبل مني هذه العظمة يا كلب. ساعدني عادي بالفئت. لا وهب. الشيء الذي ندمت عليه كثيرا أصبح بيتي جلد على عظم. رتبت بيت من داخل، ورتبت القابو، لا أدري ما باسمه، لكن رتبته وكل شيء اختفى. لكن أصبحت الآن يا جماعة أنا تحت بيتي لافا. إكس
دعوني. المهم ياكل. ايه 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 اضرب. عرفت ليش اخسر في سكاي وورز. ايه والسيف سريع الانكسار. واو. المهم نذهب وتكسر هذه الشجرة. هي أنا فعل مود إذا شفت ينكسر شجرة بسرعة. إن شاء الله لا تكون موارد مبلكشة. نرى رحلة كافية حقيقية. أو أعتمد على بلوكتي. يشوع في سرعة. يعني حط الديفيكالتي بيسفول. أخمم يا جماعة أن أصنع لكم بيت التعويض، لكن حين أجد موردي اشتقت إلى موردي. لا كوبر لا أي شيء. لكن هذا جلتش ليس أود سأصلحه. ريدستون. انتظر ريدستون في هذه الطبقة. واو ريدستون في طبقة مختلفة. سيفي يكسر لا هذا اكس. ويا جماعة تعطل هو روسوس بيك ليس البيفر بيك. لو تعطل البيفر بيك كان المشكلة كبيرة. لا إذا تعطل البيفر بيك لا أسجل هذا الحرف، لكن الصور حق الأشياء تعطل. هيا جرب بشكل كبير. أريد أن أرى الموارد فقط. أو لا ترس بالموارد. ايرون نايس. انتظر هذا باكسل سيلفر باكس تريبل عدل ألمنيوم صور حق الفلافل ستون ديجا. الدروع وكل شيء. مشكلة كبيرة في المود. على الأقل بعدها سأصنع بعض المودات. إذا ما زال المود معطل سأصنع بعض المودات. لم أجد ولا حبة شيء. أخمم أن أعدل المودات. لا هيا
عندي خبر جيد لكم. يا جماعة، سأذهب وأرى مدير إذا استطعت أن أجعلهم كيف أقولها، أجعلهم يعملون. وإذا لم يعملوا ستكون نهاية الفيديو. أنا سأوقفه وأجرب أن إلى لعبة ماينكرافت. والآن نرى هل مودات يب يا جماعة، عادت المودات إلى عهدها القديم. وأخيرا بعد عناء طويل، صعب كيف تجعل المود يعمل، صعب جدا. لكن الشيء البسيط جدا هو السيف اختفى. يعني نسيت أن أركب مود السيف، لكن لا بأس. المهم تفكرت هذه الحلقة تمام هيكل البيت، بداية صنع بيتي الجديد تذكرتها. المهم على الأقل عادة مودت إلى عادها. وأرى فقط 6 دايموند. واو، 10 ايرون، 6. هذا الدايموند استغله في صنع الهامر. امزح، لا اصنع الهامر. وهناك طريقة اخرى حتى كيف اقول، حتى اذهب الى نيفر. فقط احفر فوقي واجد كل شيء عاد الى طبيعتي. المهم اعرف السر الغريب في بيتي هو أن تحتي يوجد لافا. ولماذا لمستوها؟ أعرف يا جماعة أني أقلتش بالكلمات، آسف، لكن لا تكون حلقة طويلة. لو أريد أن تخلص المساحة هاتفي حتى أدمج بين فيديوهات. أتذكر لافا كانت هنا. هذا سوينا بالضبط. لا، كلب. كان كلبي لكن نسيني هامر خاص بي. احتاج إلى ايرون. هنا ايرون نسيت كيف الفحم. يا جماعة أفكر أن أقتل. لم أفهم. إذا كنت يا انتفع، إذا كنت اختفى العالم وراجع، يعني الحمار مات، فهمتي؟ والمزرعة السعيدة رحلت لي مدى الحياة. والووتر جينيريتر اختفى. المهم لم يلحف في العالم. إذا انحف في العالم كانت ستكون مصيبة. أتذكر لافا كانت هنا. نعم، لافا هنا. والآن يا جماعة طريقة سأكون في شريحة ماينكرافت. ضع الوتر أمامك حين تكسر أوبسيديان. لماذا؟ سترون. لو يا جماعة لم أضع الوتر لكنت الآن ميت، أو بالأحرى ذهبت إلى اللوبي. تذكرت أنني لم ألعب سكاي وورز، لكن لا مشكلة.
أو تمام. فتبقى الحلقة الآتية هي الذهاب إلى نيف. لكن السؤال الذي يطرح نفسه هو كيف سأعيد كل شيء من البداية؟ هذا السؤال. يعني إذا عاد كل شيء، يعني عيد المتكسر عشرة بسرعة. ياب عيد عيد يا جماعة، تكسير مدة الشهر بسرعة. هيا تحضر الحلقة هنا، ليس هنا. وكذا يا جماعة لا تسألوني ليش وضعت قصب السكر متفرق، لأنكم تعلمون نسيت الحلقة. هذه مواد جميلة ليست لا. المهم أغني لحم نسيت. البروتين صار هيك. هيا البس البوت يا ثلاث. لا استعمل ولا شيء. المهم ثقب هذا البوت. او ماي جاد. يعني إذا لم أعد كل شيء من البداية، يعني آلة التطوير اختفت. هذا شيء مهم. لكن ليس مهما جدا. ونختم حلقتنا اليوم هنا كما معتادون. ويا جماعة كان هذا كل شيء لحلقتنا اليوم. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل التنبيهات لتلقوا كل جديد. ومع السلامة. ملاحظة، الحلقة القادمة سوف غير سكني أعلم. وثانيا سوف أصنع مودات سيوف لم تروها في حياتكم. ومع السلامة.